مرحبا أصدقائي. غنكملو مع بعضياتنا هاد الموديول ديال المانجمنت سيمستر 2. دونك وصلنا لامبورطونس دو مانجمنت، الأهمية ديال المانجمنت. دونك المانجمنت moderne fournit une base indispensable pour gagner du temps, pour éclairer les décisions et pour relever les défis auxquels font face les entreprises. دونك بحال دونك هاد المانجمنت هو كيعطينا واحد الاساس اللي يعني لا يمكن الاستغناء عنه، باش اننا كنربحو الوقت، كنوضحو القرارات اللي غناخدو، باش اننا كن يعني كنحيدو وكنقضيو على ديك التحديات اللي كيواجهوها الشركات. دونك بحال الشركه ملي كتوصل لواحد الحاله ديال كتبقى الامور زاكيه، الامور ما كتحسنش، ما كتزيدش لقدام، الروتين، الشركه كتبغي دير تعلن على الافلاس ديالها. ملي كيكون مشاكل ديال ان الشركه خصها دير واحد التطور تكنولوجي، خصها تكون كيكون مشكل ديال المهنيه في البيرسونيل، يعني كيكون هذوك الناس اللي خدامين والناس الموظفين ما كيتسموش بواحد المهنيه في العمل. لا راديكاليزاسيون سينديكال، يعني ملي كيكونوا دوك النقابات يعني متعصبين، وكينوض الصداع في المقاولة، وكينوض المشاكل، وكتنوض الروينة، وكتنوض النقابة، وكيوليو الإضرابات. كونسونطراسيون دي كابيتو، كونكيرونس امبيتويابل، يعني ملي كتجي تشوف كتلقى الفلوس كتركز في واحد البلاصة، او ملي كيكون عندنا بزاف ديال الفلوس شيطة ولونتربريز ما كتعاني من واحد سوز امبلوا، ما كتعرفش تستافد من داكشي احسن استفادة. المنافسة اللي ما كترحمش. دونك دون سو كونتكست لو ماناجير دوا اسومي لي تاش سويفونت. دونك هاد السياق هذا اللي قلنا، هاد الماناجر خاصو يتحمل مجموعة من المسؤوليات، وخاصو يدير واحد المهام. دونك قلنا الماناجمنت هو واحد الحاجة اللي ضرورية، ما يمكن ليناش نستغناو عليها باش كنربحوا الوقت، باش كنوضحوا القرارات اللي غنديروا، باش كنواجهوا التحديات اللي كاينين. وذكرنا مجموعة من التحديات: التكنولوجيا اللي كتطور بسرعة، الإفلاس اللي كيواجه لونتربريز، الخدامة اللي ممكن يكونوا ماشي بروفيسيونيل وكيديروا الصداع، والنقابة اللي باغا دير الإضراب، والمنافسة اللي ما كترحمش. يعني كاين لونتربريز كاينة في واحد السياق صعيب. دونك هذاك الشيء علاش الماناجر خصو يدير مجموعة من المهام. أول مهمة كيديرها الماناجر هي بريفوار اي بلانيفيي. بريفوار اي بلانيفيي. بريفوار اي بلانيفيي يعني كي انتيسيبي ليفوليسيون دو لونتربريز، يعني هو كيسبق، يعني كيستابق الاحداث، وكيشوف لونتربريز كيفاش غادا تطور، وكيخطط وكيدير التخطيط وكيوضع الخطط. يعني le manager a pour tâche essentielle d'explorer l'avenir de façon permanente. دونك الماناجر عنده واحد المهمة أساسية، هو أنه دائما كيتوقع، دائما كيشوف المستقبل، ديما كيشوف القدام. خاص تكون عنده نظرة مستقبلية ورؤية مستقبلية، ما خاصوش يكون بارك تتوقع شي حاجة عشرياجي. ما عرفتش كيف، لا، خاصو هو الحاجة قبل ما توقع خاصو يكون الماناجر موجد لها. Donc c'est un observateur actif à la recherche d'informations concernant les activités porteuses à moyen et à long terme, et celles qu'il est au contraire souhaitable d'abandonner. Donc هو الماناجر هو دائما parmi les rôles ديالو c'est un observateur actif، يعني toujours هو qui applique ce qu'on appelle le veille. يعني دائما هو كيحظي، ديما هو كياخد لي دوني، ديما كيسمع من برا، كيسمع من الداخل، كيسمع من لي زوتر سيرفيس، ديما هو حال عينو حال ودنيه، وكيشوف اش كيطرا، وكيشوف اش كيجرى، سواء في المدى القصير او المدى البعيد. Donc il s'agit également de tenir compte de l'évolution prévisible des goûts et des besoins des consommateurs et de l'étendue future de la concurrence. Donc هو ايضا كياخذ في الاعتبار شنو هما الاذواق ديال الزبناء. مثلا الشركه ممكن ان الحاجات كيتبدلوا، الذوق كيتبدل، العقليات كيتبدلوا، وحتى المنافسه اللي كاينه في السوق، كيفاش هذوك خاصو يدير واحد التبرقيق، يبقى يبرقق ويشوف المنافسين شنو كيديروا، كيفاش كيتصرفوا، شنو هما لي استراتيجي اللي كيديروا، شنو هما الاثمنه ديالهم. de connaître les moyens dont l'entreprise doit se doter pour améliorer sa productivité compte tenu de l'évolution technique et de la concurrence.
دونك هو خصو يعرف جميع الوسائل، يعني هو خاصو يعرف جميع الوسائل اللي كاينين باش ان لونتربريز خاصها تحسن من الانتاجيه ديالها وتاخد بعين الاعتبار يعني التطور ديال التقني اللي كاين وحتى المنافسه. لو ماناجر suit également l'évolution de l'environnement social, économique, politique. دونك لونتربريز ايضا الماناجر هو ايضا كيشوف التطور ديال المحيط ديال الشركه، المحيط الاجتماعي، المحيط الاقتصادي، المحيط السياسي، يعني السياسه ديال البلاد، الاقتصاد واش مزيان ولا كاين ركود اقتصادي، المجتمع كيفاش داير، يعني يشوف واش كاين عندنا ليبراليزم ولا انترفونسيونيزم. يشوف البوفوار داشا ديال لي كليون، ليبراليزم يعني واش الدولة كتخليك تخدم، كتخلي لي مارشانديز يمشيو بكل حرية وكتخلي الناس يخدموا بكل حرية ما كتدخلش، ولا انترفونسيونيزم يعني الدولة كتدخل في الاقتصاد وكتفرض قوانين على الشركات وكتفرض ضرائب الى غير ذلك. بوفوار داشا واش الحياة ولات صعيبة ولات غالية والزبائن ما بقاتش عندهم القدرة الشرائية باش يشريو. كونكيرونس دي بي اترونجي يعني الشركة لأنها في واحد المحيط عالمي فهي خاصها تشوف المنافسة. يعني كتشوف هذوك المنتوجات ديالها واش كاينه واحد المنافسة في العالم، واش في العالم كاين طلب على هذوك المنتوجات ديالها. واش كاينين شركات اخرين في العالم كيديروا نفس البرودوي. ليبارن يعني كتشوف الناس واش عندهم فلوس ولا ما عندهمش، واش مديرين ادخار ولا لا. دونك هادو كلهم كيتسمى سكون ابل لا ماكرو انفيرونمون. En fonction de ces éléments, le manager analyse les forces et les faiblesses de l'entreprise et définit sa stratégie. Donc le manager ملي كيدير واحد دياغنوستيك انترن وكيمشي كيحلل وكيشوف شنو المشاكل اللي عنده في لونتربريز، فهو كيبقى كيحلل كيلقى نقاط القوة اللي عند لونتربريز. يعني لونتربريز مثلا واش عندها نقاط القوة ديالها، وان عندها ان برودوي دو كاليتي، واش مثلا عندها ان بري اللي هو مزيان، ولي فيبليس اللي عندها. لي فيبليس مثلا هو اللي عندها مشكل في اللوجيستيك او لا عندها مشكل في البيرسونيل. ومن بعد مني كيعرف نقاط القوة وكيعرف نقاط الضعف ديالو كيحاول يدير واحد الاستراتيجية باش يحقق اهداف. دونك هادي سكون ابل بريفوار دونك اي بلانيفي. من بعد ديريجي اي ستيمولي. دونك ديريجي اي ستيمولي يعني هنا كيبدا هنا كيخدم هذيك الفنيات ديالو، كيبدا يخدم هذيك المهارات ديالو في الاداره وفي انه كيبدا كيديريجي كيبدا. دونك il s'agit d'user son pouvoir de leader chef commandant patron. دونك هنا ديريجي استيمولي كيبدا يحفز الناس، كيبدا يتحكم في الناس، يعني كيستعمل هذاك السلطة اللي عنده كأنه قائد، كأنه هو الشاف، هو اللي كيتحكم، هو الباترون. Donc pour donner des directives et des impulsions afin que les objectifs fixés soient atteints. Donc من بعد ما انه دار لا استراتيجي، حط الرؤية ودار واحد الخطة وتوقع شنو غيكون في المستقبل، خاصو يديريجي، خاصو يحفز الناس باش يديروا داكشي. دونك هو كيعتمد على الستاتيو ديالو وكيعتمد على السلطة اللي عنده وعلى ديك لوطوريتي اللي عنده باش كيعطي الاوامر، باش كيحفز الناس، باش كيدير الحماس في الناس باش انهم يحققوا هذيك الاهداف. تو ماناجر doit savoir motiver et encourager ses collaborateurs. يعني اي ماناجر خصو يكون كيعرف يحفز وانه يشجع هذوك الناس اللي خدامين معاه باش انهم يحققوا هذوك لي زوبجيكتيف اللي حاط لهم. Il doit être capable d'adapter les besoins des individus au but de l'organisation. خاص تكون عنده واحد الفنية ويكون خطير باش انه كيف هذوك الاحتياجات ديال هذوك الناس مع الاهداف ديال هذيك الشركة ولا ديال ديك المنظمة. يعني مثلا انت مني كتبغي انت كتحس براسك انك ماشي هو كيطلبك باش دير واحد الخدمة، لا، كيقول لك بان راه مصلحتك تخدم، مصلحتك انك تخدم ودير هاد الشيء اللي غنطلب منك، حيت الا الشركه مشات لقدام حتى انت غتمشي لقدام. فانت كتخدم على مصلحتك داخل الشركه، يعني غنعطيوك لي بريم، يعني بزاف د الحوايج. فهو كيحاول كيخلي كيربط المصلحه ديال الشركه بالمصلحه الشخصيه ديال هادوك الموظفين. دونك كيكون خطير. Donc le manager doit également diffuser de façon permanente ce qu'on appelle la culture d'entreprise. دونك كل انتربريز عندها واحد الكيلتور.
كل اونتربريز عندها واحد الثقافة، عندها واحد القواعد، عندها واحد القوانين الداخلية. بحال مثلا في كل عائلة كتلقى عندهم واحد العادات وواحد التقاليد، وعندهم واحد السيستام كيعيشوا به. بحال هكاك لونتربريز، كاينه واحد لونتربريز اخرى كتلقى عندها ثقافه اخرى، وكتدخل واحد لونتربريز اخرى على حساب البورسونيل والسيكتور وكيفاش هما دايرين. كتلقى الثقافه، يعني لونتربريز عندها واحد الكولتور بحال واحد الكائن، بحال البشر، كل بشر عنده ستيل دو في وعنده ثقافه بحال هكاك لونتربريز. وداك هذيك الثقافه اللي كتكون في هاد لونتربريز، خاص كاع هادوك الناس اللي خدامين في هذيك لونتربريز يمشيو مع ديك الثقافه ويعيشوا على حساب ديك الثقافه. دونك هذا الدور ديال هذاك الماناجر هو انه دائما كيشرح للناس وكيوريهم اشنا هي هاد الثقافه، سيتادير les valeurs essentielles qui justifient son existence et permettent de dynamiser les collaborateurs pour la réalisation des objectifs fixés. يعني دائما كيذكر هذوك الناس اللي خدامين معاه شنا هما القيم اللي كتقوم عليها هاد الشركة، شنا هما المبادئ اللي خلات هاد الشركة تكون في هاد السوق. وكيبقى دائما كيحفز هذوك الخدامة على بسبب هاد المبادئ وهاد الشيء باش يخدموا وباش يحققوا لي زوبجيكتيف. دونك لا فونكسيون برينسيبال دو ماناجمر اي دونك دو فير فولوار. دونك هو هذاك لو ماناجر عنده واحد الوظيفة أساسية، أنه كيخليك تبغي تخدم، كيخليك تحب الخدمة، كيخليك تبغي تحقق الأهداف اللي مطلوبين منك. يعني هذه هي ديريجي و ستيمولي. دونك قلنا لونتربريز، قلنا الماناجر كيدير بروفوار اي بلانيفي. ثانيا ديريجي اي ستيمولي، يعني كيحفزك وكيشجعك باش دير الخدمة وكيخليك تبغي دير الخدمة. كوردوني اي اورغانيزي، يعني اشنو الماناجر كيفرق الخدمه، كيشد الخدمه. مي دابا الخدمه كتكون بزاف، ما يمكنش يديرها شخص واحد، يعني غادا ديباسيه غيغرق في الخدمه. دونك اشنو كنديرو، كنفرقوا، انت غادي دير هادي، الاخر غادي يدير هادي، انت غتشد هاد السيرفيس، الاخر غيشد هاد المهمه. كل واحد كنعطيه واحد الموقع وكنعطيه واحد الدور، ومن بعد كنحاول ندير واحد التنسيق ما بين هاد لي سيرفيس، ما بين هاد الاشخاص. ندير واحد النوع من التواصل، واحد النوع من l'harmonisation ومن التناغم. Donc il s'agit pour le manager de mettre en place les différentes actions de l'entreprise: organisation des unités, coordination de leurs activités et définition de l'organigramme, instituant les rapports formels entre ces unités, rapports fonctionnels et hiérarchiques. Donc coordonner et organiser، اشنو كيدير هاد الماناجر، انه كيحط كاع الخدمه اللي غادا ديرها اللي غتكون في هاد لونتربريز، كيحط كاع لي سيرفيس والمصالح اللي غيكونوا في هاد لونتربريز والوظائف اللي غيكونوا. ومن بعد كيبدا كيدير واحد العمليه ديال التنسيق ما بين النشاط ديال كل سيرفيس: سيرفيس كوميرسيال، سيرفيس كونطابل، سيرفيس سيكوريتي، سيرفيس فينانسيي. دونك كل مصلحه داخل المقاوله كدير واحد النشاط، كنحاول ننسق بيناتهم باش انهم كلهم يعطيونا واحد لوبجيكتيف فينال ديال لونتربريز، اللي هو البقاء ديال لونتربريز والربح ديالها اكسيتيرا. وكيحدد لورغانيغرام هو واحد الخطاطة، اللي هي كتشكل العمود الفقري ديال المقاولة. يعني واحد الخطاطة اللي كتبين ليا الهيكلة ديال لونتربريز كيفاش دايرة، كيفاش لي سيرفيس محطوطين والعلاقة ما بيناتهم. دونك لي رابور فورميل اونتر سي زونيتي، يعني والعلاقات اللي هي رسميه ما بين هاد المصالح وهاد لي زونيتي، يعني كل واحد الوظيفه والمهنه ديالو. وداك التسلسل الهرمي، هادو كاينين في الاداره الفوق، هادو كاين مثلا السومي استراتيجيك هو لو توب ماناجمنت اللي كاين الفوق اللي فيه الاداره العامه. من بعد عندي لا لين ايارشيك كنلقى فيها لي ديسيزيون اللي هما تاكتيك، داكشي اللي باش كيجيبوا لانفورماسيون من الفوق وكيهبطوها لتحت. وكنمشي لتحت مثلا كنلقى في الاخر ديال الهرم كنلقى لي زوفريي، وكنلقى هادوك لي تكنيسيان، هادوك اللي كيكونوا في لو سونتر اوبيراسيونيل اللي اكزيكيتيو وكيطبقوا داكشي اللي فكروا فيه هادوك اللي الفوق. دونك هادي كوردوني اي اورغانيزي. دونك شفنا بريفوار، شفنا ديريجي، شفنا دابا كوردوني. دابا غنشوفو كونترولي اي سانكسيوني. دونك كنراقب، كنشوف واش هاد لي زوبجيكتيف اللي قلت غنوصل ليهم واش وصلت ليهم، كنشوف هاد الخدمه اللي قلت باش تدار واش دارت،
وإلا لقيت شي حاجة ماشي هاديك كنعاقب، كنسانكسيوني. Donc le contrôle consiste à analyser les actions engagées par rapport aux directives données et à mener les résultats par rapport aux objectifs. Donc le contrôle هو انك كتحلل هذوك الخدمة اللي داروها هذوك الناس على حساب الاوامر اللي تعطات ليهم وشنو قلنا ليهم ديروا، ومن بعد كنشوفوا النتيجة اللي حصلنا عليها، وكنشوفوا هذيك النتيجة واش كاينه واحد الفعالية ولا ما كايناش. يعني كنلقى مثلا انا كنت باغي نحقق مثلا واحد الكوميرسيال، انا طالب منه 50 مليون ديال الشيفر دافير، هو مثلا الريزولطا اللي دار غير مليون ديال الشيفر دافير. دونك هنا يعني لو راسيو ديال الريزولطا بارابور لو زوبجيكتيف قليل بزاف. يعني هاد السيد هذا ماشي افيكاس وما كيخدمش، دونك خصني نعاقبو، ندير معاه شي حل. داكوغ. واحد السيد قلت ليه مثلا دير واحد الخدمة، كتب واحد الرابور وعطيتو كيفاش غادي يدير، ملي كنجي نشوف كنلقى انه الخدمة اللي دار ما دارش بهذوك القواعد اللي قلت ليه، دونك خصني نعاقبو. وفي نفس الوقت الا كان شي واحد دار داكشي اللي قلت ليه وحقق هذيك الاهداف اللي حطيت ليه، خصني نكافئو، خصني نعطيه جائزة. يعني هذيك لا تيوري ديال لو باطون الى كاروت، يعني العصا يعني العصا والجزرة، تابعو بالعصا كنضربو الى رجع اللور، ولكن ندير ليه قدامه واحد الجزرة خاصو ياكلها. يعني الا خدمتي مزيان غتاخد البريم، الا ما خدمتيش مزيان غتعاقب. دابا غنشوفو لونتربريز او المقاولة. دونك هادشي كامل حنا كنديروه، اهم حاجة كنديرو على هاد الماناجمنت، كنقراو هاد الماناجمنت باش سيرتو نابليكيو على لونتربريز، لان لونتربريز هي واحد الفاعل اقتصادي مهم في الاقتصاد الوطني، وعندها واحد الدور مهم يعني في الانتاج وفي لا كرواسونس وفي النمو الاقتصادي. دونك اولا غنشوفو ديفينيسيون دو لونتربريز كمفهوم، تعريف ديال هذا المفهوم المقاولة الشركة. Donc, l'entreprise se trouve au centre de l'économie parce qu'il est à l'origine de la croissance économique. Donc, إذا المقاولة كما قلنا هي كاينة في مركز وفي قلب الاقتصاد، لأنها هي الأصل ديال النمو الاقتصادي. Deux niveaux peuvent être retenus pour définir l'entreprise. Donc باش أنني نعرف l'entreprise ونعطي واحد التعريف على l'entreprise، كاين عندي جوج المستويات. كاين عندي لو نيفو ماكرو ايكونوميك، يعني واحد النيفو اللي هو عام وشامل. L'entreprise est considérée comme un agent économique producteur et distributeur de richesses pour satisfaire des besoins. دونك بنظرة عامة وبنظرة شاملة، إلا شفنا اقتصاد من نظرة ماكرو ايكونوميك، يعني شفنا يعني بلي زاغريغا au niveau de l'économie nationale, de la comptabilité nationale. يعني ما شفناش غير اونتربريز على حده، يعني الا شفنا كاع لي زونتربريز اللي كاينين في واحد البلاد، فالونتربريز هي كتعتبر واحد لاجون ايكونوميك، يعني هي واحد الفاعل اقتصادي، يعني واحد لانستيتيسيون، واحد اليونيتي انستيتيسيونيل. يعني في لونتربريز في لو سيركوي ايكونوميك كاينين دي زاجون ايكونوميك اللي هما كيعطيونا غير واحد النموذج لواحد الوحدة اقتصادية اللي كيكون عندهم نفس لا فونكسيون برينسيبال، وكيكون عندهم لي ميم ريسورس. بحالاش؟ بحال لي ميناج، لي زونتربريز، لي بنك، ليطا، هادو كيتسماو ان اجون ايكونوميك. دونك ان اجون ايكونوميك هو واحد المجموعة ديال الناس اللي عندهم نفس الفونكسيون برينسيبال وعندهم لي ميم ريسورس. بحال مثلا الا قلت لك لونتربريز سي ان اجون ايكونوميك، علاش؟ حيت كاع لي زونتربريز عندهم نفس لا فونكسيون برينسيبال اللي هي مثلا لا برودكسيون دي بيان اي دي سيرفيس. الا قلت لك مثلا لي ميناج عندهم نفس الفونكسيون برينسيبال هي لا كونسوماسيون اكسيتيرا. دونك هاد لونتربريز هو واحد لاجون ايكونوميك اللي كينتج وكيوزع الثروه باش انه كيلبي الرغبات. دونك اف بيرو لا ديزين
comme l'institution cardinale du capitalisme, dotée d'une certaine initiative et d'un pouvoir de décision économique. Donc, l'entreprise، دونك النظام الرأسمالي، دونك النظام الرأسمالي هو كنعبروا عليه يعني واحد التعبير عن طريق يعني هو التعبير والصورة مصغرة على النظام الرأسمالي. دونك هي رقم أو شيفر أو صورة مصغرة اللي كتعبر لي على النظام الرأسمالي. دونك لونتربريز عندها روح المقاولة، روح المبادرة، يعني أنها كتخدم وكدير يعني لونتربرونيا، وعندها واحد السلطة ديال اتخاذ القرار الاقتصادي، يعني قرار باش انها تخدم الناس، القرار باش انها تخلق الثروة، القرار باش انها دير لا برودكسيون، سي اون ديسيزيون ايكونوميك. دابا هادي او نيفو ماكرو. دابا غنمشيو او نيفو ميكرو ايكونوميك، يعني غناخدو غير اونتربريز، غناخدو اونتربريز وحده، وغندرسوها بشكل مستقل على ليكونومي. دونك ملي كنهضروا على لو نيفو ايكونوميك ما كندرسوش لونتربريز بشكل مستقل، ولكن كندرسوها اون جينيرال في علاقتها بلو سيركوي ايكونوميك وبلا بالاقتصاد. ولكن ملي كنمشيو او نيفو ميكرو ايكونوميك كنمشيو لواحد لو نيفو انديفيدويل، ماشي اوليست ولا جلوبال. individuel. Chandler définit l'entreprise comme un acteur économique qui remplit simultanément quatre conditions. Donc, Chandler, donc l'entreprise, هو واحد l'acteur économique ولا واحد الفاعل اقتصادي اللي كيدير ربعة ديال الأمور اللي خص توفر فيه ربعة الشروط، وهذا الشيء كديرو لونتربريز في نفس الوقت، يعني كديرو في آن واحد. دونك هي l'entreprise c'est une unité juridique autonome، يعني هي واحد الكيان يعني قانوني اللي عنده واحد الصيغة قانونية وعنده واحد الصفة قانونية، عنده واحد الشخصية اللي هي معنوية، وهي مستقلة، يعني كتميز واحد الاستقلالية في التسيير وفي تدبير الشؤون ديالها، وعندها واحد الاستقلالية مادية. pouvons passer des contrats avec des employés، fournisseurs, distributeurs et clients. Donc l'entreprise هي واحد الكيان قانوني عنده شخص، عنده صفة قانونية وصفة معنوية، هي مستقلة في تدبيرها ومستقلة ماليا، ويمكن ليها دير عقود وتسني دي كونطرا مع الخدامة ديالها، مع الفورنيسور يعني الممولين اللي كيعطيوها المواد الأولية واللي كيعطيوها السلعة باش تخدم، ومع الموزعين ومع الناس اللي كيبيعوا السلعة ديالها ولي ديستريبيتور، وايضا لي كليون الزبائن ديالها. دونك لونتربريز هي عندها صفة قانونية تقدر دير كونطرا مع هاد الناس هادو. وفي نفس الوقت هي سي اون entité administrative، c'est-à-dire dotée d'une équipe de managers pour assurer la coordination d'un ensemble de tâches spécialisées. دونك هي في نفس الوقت وحدة قانونية، وايضا هي واحد الوحدة إدارية، يعني عندها يعني كتكون من واحد المجموعة ديال الناس، نساء ورجال، واحد المجموعة، واحد ليكيب اللي كتكون من اطر دي ماناجر اللي كيديروا واحد التنسيق وكيديروا واحد التسيير بيناتهم ديال كاع هادوك المهام يعني المتخصصة، يعني كيتوقعوا بعض الامور، كيديروا واحد التنظيم، كيتحكموا، كيعطيو اوامر، كيكونتروليو اكسيتيرا. هي ايضا في نفس الوقت c'est une collection d'actifs, de compétences, de capacités, d'équipements et de capitaux. دونك هي في نفس الوقت هي واحد الجميعة، هي واحد الكبة، عبارة عن واحد لونسومبل ديال الكفاءات وديال القدرات وديال الآلات وديال الأراضي وديال الماكينات وديال رؤوس الأموال. دونك لونتربريز يمكن لينا نشوفوها في نفس الوقت، يعني كتلقى فيها الكابيتال، وتلقى فيها لوكال، وفيها الماتيريال دو ترونسبور، وفيها لي زانجينيور، وفيها لي كونطابل، وفيها يعني القدرة على تحليل السوق، وفيها يعني الآلات الصناعية، وفيها الفلوس رأس المال. دونك هي سي ان كوليكتيف d'actifs, de compétences, de capacités, d'équipements et de capitaux. وهي في نفس الوقت c'est le principal instrument de la production et de la distribution des biens dans les économies capitalistes et d'orientation de ces activités à travers
ces mécanismes administratifs d'allocation des ressources. دونك هي أهم وسيلة من وسائل الإنتاج وخلق الثروة وتوزيعها، وخلق منتوجات وخلق ثروة وتوزيعها داخل واحد الاقتصاد رأسمالي، بحيث أنها كتوجه الأعمال ديالها والجهود ديالها من خلال مجموعة من الميكانيزمات الإدارية، بحيث أنها كتعطي يعني لي غوسورس ديالها أحسن أحسن توزيع. يعني لونتربريز كتجيب الناس، يعني غوسورس هيومان، كتجيب فلوس الغوسورس فينونسيير، كتجيب يعني كاع لي غوسورس وكدير لهم واحد لالوكاسيون، يعني كتحطهم في واحد المكان مناسب. هذوك الفلوس كتحطهم في المكان المناسب، وهذوك الاشخاص كتحطهم في المكان المناسب باش كتخلق واحد المنتوج وكتوزعو في واحد النظام رأسمالي. دونك هادو هما لي 4 كونديسيون. دونك مود داناليز دونتربريز يعني شنو هما الاشكال اللي يمكن كيفاش كنقدروا نحلوا لونتربريز ممكن نشوفوها اولا على انها unité de production et de répartition. لونتربريز ممكن نضروا ليها على انها واحد الوحده ديال الانتاج، كتنتج ليا وكتخلق ليا واحد الثروه، واحد المنتوج، وهذيك الثروه اللي كتخلقها كدير ليها التوزيع، كتوزعها على هذوك الناس اللي مشاركين في خلق هذيك الثروه. دونك هذه طريقه، يعني لابروش هذه كتسمى لابروش تراديسيونيل، حيت كاينه لابروش تراديسيونيل et l'approche systémique. Donc l'entreprise utilise des facteurs de production: capital, travail, ressources naturelles pour produire des biens ou fournir des services. Donc l'entreprise بكل بساطة كتستعمل عوامل الإنتاج: رأس المال، العمل، الموارد الطبيعية، المازوت، الماء، الضوء، الأوراق، شوفي شنو كتصاوب، باش أنها كتنتج منتوجات وأنها كتقدم خدمات. Donc ces biens peuvent être durables sous forme d'équipement des ménages ou d'investissement pour les entreprises appelées biens intermédiaires ou immobilisation ou de matières incorporées dans les produits finis. Donc هاد المنتوجات، هاد لي بيان اللي غادا تنتجها هاد لونتربريز يقدروا يكونوا ديورابل، يعني شي حاجه اللي كتبقى بزاف بلوس دان نو، يا اما يعني دي زيكيبمون كتصاوب آلات كتصاوب طوموبيلات، او لانها هي كتصاوب شي آلات اللي كيستخدموهم شركات اخرين باش يديروا حتى هما لا برودكسيون. بحال مثلا واحد لونتربريز كتصاوب التراكتورات وكتصاوب الآلات ديال الحصاد، غتجي واحد لونتربريز اخرى اللي هي شركه فلاحيه غتشري من عند هذيك الماكينه ديال الحصاد باش حتى هي تنتج القمح اكسيتيرا. هادو كيتسموا لي بيان دانفستيسمون. pour les entreprises appelées biens intermédiaires ou immobilisation. كاين لي بيان انترميديير اللي هما ان لونتربريز كتصاوب الماده الاوليه، الماده الخام اللي كتستعملها واحد لونتربريز اخرى في المواد ديالها، بحال مثلا واحد الطاحونه كتصاوب ليا الطحين. هادي هاد الطحين سي ان بيان انترميديير اللي غتستخدمو واحد المخبزه باش تصاوب الخبز. داكوغ، ماتيير انكوربوري دون لي برودوي فيني، دونك يعني تكون واحد الماده اللي داخله في واحد المنتوج نهائي. Donc, ils peuvent être également des biens de consommation ou consensibles qui sont détruits lors de leur utilisation. تقدر l'entreprise كتصاوب لك un bien de consommation، يعني كتصاوب un bien de consommation بحيث ان هذاك البيان ديستيني للكونسوماتور فينال، يعني مصاوبه واحد المنتوج اللي غادي يشريه واحد الزبون وغيستهلكو وغيلوحو، ما غيبقاش. يعني البيان دو كونسوماسيون هو ملي كيمشي للكليون فينال، بحال مثلا لونتربريز كتصاوب بيمو، الكونسوماتور فينال غيجي غياكل داك البيمو صافي سالينا. البيان انترميديير هو ان لونتربريز كتصاوب واحد الماده اوليه، بحال مثلا واحد لونتربريز كتصاوب المداد، كتنتج المداد. هذاك المداد سي ان بيان انترميديير، غتشادو واحد لونتربريز اخرى غتدخلو في ستيلو باش تنتج ان برودوي فيني ستيلو، وعاد باش داك ستيلو كيتسمى ان بيان دو كونسوماسيون فينال غياخدو لو كليون. داكوغ. وكاين لو بيان ديكيبمون او لا بيان دانفستيسمون اللي هو عباره عن آلة، هذيك الآلة ما غاداش تدخل في البرودوي فينال، ولكن ديك الآلة غتستخدمها واحد الشركة أخرى باش تصاوب مجموعة من الآلات. داكوغ.
بحال مثلا واحد الآلة كتصاوب البلاستيك، شي واحد الآلة كتخرج لك البلاستيك، هذيك الآلة أولا كتصنع لك الميكا. دونك هذيك الآلة واحد إلا كان واحد الشركة اللي نتجت لك هذيك صوبت لك هذيك الآلة، فكتسمى ديك الشركة صوبات لك ان بيان ديكيبمون. كي تجي واحد لونتربريز كتشري هذاك البيان ديكيبمون باش تخدم به، باش تصاوب به الميكات، وهذاك الميكات اللي كتصاوبهم ما كتلقاش فيهم ديك الآلة، ماشي بحال البيان انترميديير. البيان انترميديير كيكون داخل في البرودوي فينال، لا هاد البيان ديكيبمون ما كيدخلش في البرودوي فينال، ولكن كيصوبو. داكوغ، دونك هادو غير تقسيمات، هادشي غتكونوا شفتوه في l'introduction à l'économie. ما علينا. Quant aux services, ils peuvent être soit marchands destinés aux ménages, coiffeurs, transport, aux entreprises, experts comptables, gardiennage. D'accord? Soit non marchands fournis aux ménages, enseignement, santé publique ou aux entreprises, chambre des commerces, ANAPEC, etc. دونك هادوك لي سيرفيس يقدروا يكونوا اما دي سيرفيس اللي هما بالفلوس، يعني ماشي غراتوي، وكيكونوا ديستيني مثلا مخصصين للميناج للناس العاديين، بحال الحلاق، بحال وسائل النقل. اولا كاينين دي خدمات اللي كنوفروهم للشركات ماشي للناس العاديين، بحال خبير في المحاسبة، بحال الشركة ديال الحراسة ديال السيكوريتي. اولا كيكونوا دي سيرفيس اللي هما نو مارشون، يعني دي سيرفيس اللي ما كنقلبوش من وراهم على الربح، يعني ما كنقلبوش نربحوا من وراهم. بحال الدولة ملي كدير لك التعليم العمومي، ولا السونتي بيبليك يعني المستشفى العمومي، ولا الغرفة التجارية، ولا لابيك لاجونس ناسيونال ديال البروموسيون ديال لومبلوا اكسيتيرا. دونك لا برودكسيون بحال مثلا ليطا كدير دي سيرفيس نو مارشون، يعني الدوله ما كتقلبش انها تربح معاك ملي كتقدم لك واحد الخدمه ديال الاناره العموميه، ولا ملي كتمشي تستافد من شي حاجه في الدوله فابور، ماشي بحال الشركات. دونك لا برودكسيون دي بيان اي لي سيرفيس اي لور فونت سور لو مارشي انجوندر اون فالور اجوتي. دونك الانتاج ديال المنتوجات وديال الخدمات والبيع ديالهم في واحد السوق كيخلق لينا واحد الثروة، كيخلق ليا واحد الغيشاس، واحد الفالور اجوتي اللي هي لا غيشاس دو l'entreprise. Il est défini comme la différence entre la valeur de la production de l'entreprise et des achats de biens et de services utilisés pour la réalisation de cette production, la consommation intermédiaire. Donc la valeur ajoutée اش كتساوي؟ كتساوي la production ناقص la consommation intermédiaire. يعني لا فالور اجوتي كتساوي داكشي اللي نتجنا وبعنا الشيفر دافير ولا برودكسيون ناقص لا كونسوماسيون انترميديير. لا كونسوماسيون انترميديير داخله فيه لاشا ديال الماتيير بروميير، داخله فيه هذوك يعني الخلاص ديال الماء والضوء والمازوت، ويعني كاع داكشي اللي استهلكت باش ننتج دوك لي برودوي، هذيك كتسمى لا كونسوماسيون intermédiaire. Donc, ce qui est la valeur ajoutée. Cette richesse créée par l'entreprise est répartie entre ses différents partenaires, à savoir l'État, les collectivités locales sous forme d'impôts et taxes, les organismes sociaux sous forme de cotisations, les autres entreprises revenus de capital, les apporteurs de capitaux qui sont les banques, les associés et les ménages, ou sous forme d'intérêts de dividendes, et les salariés sous forme des salaires et des participations de résultats. Une partie de cette richesse est enfin affectée à l'entreprise et les mêmes pour financer ses investissements. Elle est appelée autofinancement. Donc, هاد لا ريشيس دابا حنا نتجنا المنتوجات، حيدنا لا كونسوماسيون انترميديير، شاطت لينا واحد البركه، شاطت لينا واحد الفلوس. هذيك هي الكعكه اللي حصلنا عليها، هذيك هي الحصيصه او لا ريشيس اللي خلقات لونتربريز. هذيك لا ريشيس اللي خلقات لونتربريز شاركوا فيها مجموعه ديال الناس، شاركوا فيها لي سالاري الخدامه تا هما راه خدموا وضربوا تماره باش لونتربريز خلقت هذيك لا ريشيس. دونك خاصهم ياخذوا الحصه ديالهم من هاد الكعكه. الحصه ديالهم كتكون على شكل دي سالير، يعني كياخذوا الخلاص ديالهم ديال الشهر، كياخذوا خلاصهم ديال الشهر. داكوغ، كياخذوا خلاصهم ديال الشهر. ايضا كاين الشركه، كاينين هادوك لي بونك
لي بونك تا هما شاركوا باش خلقوا هاد الكعكه هادي، لانهم عطاو لونتربريز، عطاو هادي كريدي، عطاوها واحد الكريدي. دونك تا هما كياخدو دي زانتيري على هادوك لي كريدي ديالهم. دونك لي بونك كياخدو دي زانتيري على لي كريدي ديالهم. كاينه الدوله اللي وفرت لك واحد السياسه مستقره، وفرت لك لوطوروت، وفرت لك الاناره العموميه، والدوله اللي وفرت لك يعني مجموعه، يعني البيئه فين تخدمي اكسيتيرا. دونك الدوله خاصك تعطيها حتى هي الضريبه. كاينين هادوك الشركاء ولا لي زاسوسيي اللي هما حطوا الكابيتال في الشركه باش الشركه تاسست وبدات خدامه، واشتراو تا هما الماتيريال دو ترونسبور، واشتراو اللوكال. دونك هادوك الناس كيتسناو تا هما ديفيدوند، كيتسناو الارباح من لونتربريز. كتحقق واحد الريزولطا، ومني كتخلص الخدامه، وكتخلص البنكه، وكتخلص الدوله، وكتخلص لا سي ان اس اس، يعني كتعطيها لا كوتيزاسيون اكسيتيرا. كتشيط واحد الحصيصه، خاص هادوك لي زاسوسي تا هما ياخدو الارباح ديالهم. داكوغ. وكاين واحد الحاجه كتبقى من ديك الكعكه، من ديك الحصيصه، سو فورم دو ريزيرف، يعني لدوير الزمان، مدخرات كيبقاو في الشركه، ما كنقيسوهمش، باش كنضمنوا بهم المستقبل ديال الشركه والاستثمارات اللي غيجيو من بعد. داكوغ. دونك دونك هنا عندي واحد الخطاطه، دونك عندي لونتربريز، لونتربريز كتحقق واحد شيفر دافير، كتحقق واحد لونتربريز كتحقق واحد لوطو فينونسمون، يعني واحد الحصيصه، كتحقق واحد الحاجه، واحد الثروه. هذيك الثروه شاركوا فيها مجموعه من الناس. اولا كاينه الدوله، كاينه ليطا، وكاينين لي كوليكتيفيتي لوكال، يعني هذيك الجماعات الترابيه، يعني البلديه اللي انت فيها، ولا العماله اللي انت تابع ليها، ولا الجماعه. هذيك الحصيصه كتاخذ لك منها الجماعه ولا الدوله الضرائب، كتاخذ لك الضرائب. آه لان هذيك الدوله عطاتك دي بريستاسيون، يعني قدمت لك خدمات، فهي كتاخذ من عندك ضرائب. وايضا لونتربريز كتكون باعت واشترات مع هذيك الدولة، يعني خدات اشترات من عندها دي بيان اي لي سيرفيس. ايضا لي زورغانيزم سوسيو كياخدو، يعني لا سي ان اس اس مثلا، كتخلص لك الخدامة ديالك، وكتعطيهم دي ريغلومون على التعويض عن المرض، وكتعطيهم بزاف الامور. دونك الشركة خاصها تساهم، خاصها تميزي، خاصها تعطي دي كوتيزاسيون. داكوغ. لي سالاريي، الناس اللي خدامين في هاد الشركة هادي، عطاو الخدمة ديالهم، يعني عطاو العمل ديالهم، وعطاو لو طرافاي ديالهم، ياك. دونك استثمروا في دونك خاصهم ياخدو واحد الصالير كمكافأة على داكشي اللي عطاو. لي زابورتور دو كابيتو، يعني هادوك الشركاء استثمروا في هاد الشركة، وحطوا فلوسهم، وداروا بزاف الامور. دونك خاصهم ياخدو ارباح، خاصهم ياخدو دي ديفيدوند. داكوغ. كاينين دي زوتر اونتربريز كتعامل معاهم لونتربريز، هادوك كيشريو من عندها دي بيان اي لي سيرفيس، وكتبيع لهم دي بيان اي لي سيرفيس. وهادوك دوطخ اونتربريز كيقدروا حتى هما يدخلوا الشركه في لونتربريز ديالنا، ويستثمروا في لونتربريز ديالنا، خصنا نعطيهم الارباح ديالهم اكسيتيرا. دونك اي واحد داخل معانا في هاد الغشاس كياخد حقه. Donc, à fur et à mesure que l'entreprise améliore son efficacité et son efficience, elle dégage des gains de productivité supplémentaires qui lui permettent. Donc, l'entreprise من حدا وهي كتخدم، وهي كتزيد لقدام، وهي كتحقق ارباح، وهي كتزيد في الانتاج ديالها. وهذا الشيء كيخليها انها اولا تاوغمونتي لي سالير دو سون بيرسونيل، يعني كتزيد في السالير ديال الخدامه ديالها. اكرواتر لي ديفيدوند دي زاسوسيي، كيخلي ان هادوك الشركاء اللي جابوا رأس المال واستثمروا كتزيدوا من الارباح، كيستافدوا من الارباح. ديمينوي لو بري دو فونت بور اكرواتر سون شيفر دافير، يعني لونتربريز كل ما نتجت بزاف، وكل ما كبرت بزاف، كل ما كتولي البري دو فونت كيبدا يهبط.
وهذا الشيء كيخليها تزيد من الشيفر دافير وتبيع اكثر وتولي عندها حصة السوق اكبر، حيت كاين سكون نابيل ليكونومي ديشيل. ليكونومي ديشيل هو ان لونتربريز كل ما نتجت بزاف كل ما لو كو اونيتير دو شاك برودوي كيبدا يهبط. مثلا كنت كننتج 1000 منتوج، كل منتوج كيطلع عليا بدرهم، ملي غنولي ننتج 2000 كل منتوج غيولي يطلع عليا ب10. داكوغ. دونك هذه كتسمى ليكونومي ديشيل. امورتير سي زومبران، لونتربريز كدير لامورتيسمون ديال لي زومبران ديالها، يعني كل ما باعت بزاف وكل ما يعني خدمت بزاف وكل ما دخلت الفلوس، كل ما ان هذوك الكريديات والديون اللي عليها كترجعهم، كترومبورسيهم، يعني كتخلص، كترد داك الدين اللي عليها، كتهنى منه، وكتاوغمونتي لو كاش فلو. لو كاش فلو هو هذيك لا كاباسيتي دو تو فينانسمون، يعني هذوك لي فون بروبر اولا لي كابيتو بروبر، يعني هذاك الفلوس اللي كتبقى ديال لونتربريز حر مالها، اللي ديالها نقي، ماشي شي حاجه اللي غتمسلفاها ولا شي كريدي، يعني كتسمى لا كاباسيتي دو تو فينانسمون، يعني هذيك الكعكه كتبدا تكبر كتر وكتر. دونك هادشي اللي شفنا دابا ان لونتربريز هي واحد لونيتي دو برودكسيون اللي كدير الانتاج ديال لي بيان اي لي سيرفيس، وهاد الانتاج كيترتب عليه واحد لا فالور اجوتي، وهاد لا فالور اجوتي لونتربريز خاصها تبارطاجيها مع هادوك الناس اللي يشاركوا في هاد لا فالور اجوتي. كل واحد كياخد شي، كياخد سالير، شي كياخد دي زانتيغي، شي كياخد دي زيفيدونت اكسيتيرا. لونتربريز كل ما كبرات كل ما كتكبر هذاك الشيء. دونك هادي لابروش تراديسيونيل ديال لونتربريز. دابا غنشوفو لونتربريز كوم ان سونتر دو ديسيزيون، يعني كمركز لاتخاذ القرار. دونك غنتوقفو هنا باش ما نطولوش. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هادي. بارطاجيو هاد الفيديو مع لي زامي ديالكم، ديروا جيم الفيديو، خليو دي كومونتير. بالتوفيق والى اللقاء.